السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات الكرام، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد على القناة ديالي. كنتمنى إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. درس اليوم إن شاء الله هو الدرس في التراكيب، جزم الفعل المضارع الصحيح والجملة الشرطية. غنبداو على بركة الله. ألاحظ وأكتشف. غنبداو مع الجدول الأول. عندنا الجمل فعلها مرفوع. قبل ما نبداو اول حاجه كنعرفوا كاملين باللي الفعل المضارع يكون مرفوعا. في العاده الفعل المضارع يكون مرفوعا، فعلامه اعرابه هي الضمه اللي كتكون في الاخر ديال الفعل. ولكن في الدرس السابق دوينا على نصب الفعل المضارع. في بعض الاحيان يكون الفعل المضارع منصوبا. لماذا؟ لان لدخول ادوات النصب عليه. دابا اليوم ان شاء الله غنهضروا على الفعل المضارع المجزوم. غنبداو مع الصف الاول، جمل فعلها مرفوع. عندنا تثمر شجرة الكرز. تثمر شجرة الكرز. عندنا هاد الجملة فيها فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. هاد تثمر غادي ندخلوا عليها أداة الجزم لم، فسيصبح الفعل لم تثمر. لم تثمر. فهنا ماذا نلاحظ؟ نلاحظ أن الفعل تثمر صار مجزوما، ما بقاش عنده ضمة، ما بقاش مرفوع. تثمر. لم تثمر. لم هي أداة الجزم والفعل المجزوم هو تثمر، فنقول تثمر فعل مضارع مجزوم بماذا؟ بلم. مجزوم بلم لأن دخلت عليه لم. كون ما كانتش لم راه غيكون مرفوع، ولكن حيت دخلت عليه أداة الجزم لم صار مجزوما. نشوفوا الجملة الثانية. تكسر أغصان الأشجار. تكسر أغصان الأشجار. تكسر فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. تكسر. غندخلوا واحد الأداة الجزم لا، فنقول لا تكسر. لا تكسر. فهنا ماذا نلاحظ؟ تكسر تكسر فعل مضارع صار مجزوم. بماذا هو مجزوم؟ بلا الناهية. تسمى لا الناهية. ملي كنجيو الإعراب ديال لا كنقولوا لا الناهية هي أداة جزم. ماذا جزمت لنا؟ الفعل المضارع فصار مجزوما. لا تكسر. لا الناهية هي أداة الجزم، الفعل المجزوم هو تكسر. نمشيو الجملة الثالثة. نحافظ على الغابة نظيفة. نحافظ. نحافظ هو فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه هي الضمة. نحافظ. غادي ندخلوا عليه أداة الجزم اللي هي لام الأمر. لام الأمر. فنقول لنحافظ. لنحافظ. فهنا نحافظ ملي دخلنا عليها لام الأمر صار مجزوما، فنقول لنحافظ على الغابة نظيفة. فاللام هذه تسمى لام الأمر. لام الأمر والفعل المجزوم هو نحافظ، فنقول نحافظ فعل مضارع مجزوم بلام الأمر. مجزوم بلام الأمر. فهنا في هذا الجدول تعرفنا على 3 ديال أدوات الجزم اللي كتجزم لنا فعل مضارع واحد فقط. عندك لم ولا الناهية ولام الأمر هي أدوات الجزم التي تجزم فعل مضارع واحد. غنتقلوا الجدول الثاني وفيه غنتعرفوا على الأدوات الجزم أو ما يسمى بأدوات الشرط التي تجزم فعلين مضارعين. لا تكتفي فقط بفعل واحد وإنما فعلين مضارعين. وغنتعرفوا على الجملة الشرطية. نبداو على بركة الله. الجملة الأولى. من يغرس شجرة يساعد على حماية البيئة. من يغرس شجرة يساعد على حماية البيئة. لدينا هنا الأفعال المضارعة شكون هي؟ عندنا يغرس اللي باللون الأحمر ويساعد. عندنا جوج الأفعال المضارعة في الجمل، يغرس يساعد، وكلها مجزومة علامة الإعراب ديالها عند السكون.
يساعد، يغرس. فهنا من جزمها؟ شكون اللي جزم هاد الفعلين هادو؟ عندنا من تسمى أداة الشرط. من هي أداة الشرط تجزم فعلين مضارعين. الفعل المضارع الأول يسمى فعل الشرط. الفعل المضارع الأول يسمى فعل الشرط، والفعل المضارع الثاني يسمى جواب الشرط. هنا هذه الجملة تسمى جملة شرطية. لماذا؟ لأن شرط المساعدة على حماية، يعني باش نساعدوا على حماية البيئة، فالشرط الأساسي هو أن نغرس شجرة. يعني كي نساعد على حماية البيئة ماذا يجب؟ ما هو الشرط الذي يجب علينا غرس الشجر. ننتقل الجملة الثانية. إن تزرع بذرة تحصد ثمرة. إن تزرع بذرة تحصد ثمرة. هنا عندنا فعلين مضارعين هما اللي باللون الأحمر، تزرع، تحصد. عندنا هاد الأفعال المضارعة هي مجزومة. بماذا؟ بإن. إن هي أداة الجزم هنا، وهي تجزم فعلين مضارعين. الأول يسمى فعل الشرط، تزرع هو فعل الشرط، وتحصد هو جواب الشرط. فهنا يعني كي تحصد ثمر يجب عليك، شنو هو الشرط اللي خص؟ هو أن تزرع بذرة. غننتقل للجملة الثالثة. متى تحافظ على الحدائق تمنحك متنفسا. متى تحافظ على الحدائق تمنحك متنفسا. هنا عندنا الأفعال المضارعة تحافظ وتمنح، فتمنح هو الفعل المضارع متصل بكاف اللي هي ضمير متصل في محل نصب مفعول به. فمتى هنا هي أداة الشرط، وتحافظ هو الفعل المضارع الأول المجزوم ويسمى فعل الشرط، وعندنا تمنح هو الفعل الثاني المجزوم ويسمى جواب الشرط. بالنسبة لأدوات الشرط التي تجزم فعلين مضارعين، هو العدد ديالها راه كثير، يعني كاين بزاف، ولكن يعني حنا في هذا المستوى السادس بالنسبه للدروس ديال المستوى السادس وكذلك المستوى الخامس فكنحتاجوا فقط غندويو غير على من وإن ومتى. فغنتقلوا الآن الاستنتاج. يجزم الفعل المضارع إذا سبقته أداة جزم. فالفعل المضارع فوقاش كيتجزم؟ فقط إذا سبقته أداة الجزم. هناك أدوات جزم تجزم فعلا مضارعا واحدا، يعني كاين أدوات الجزم اللي فقط تكتفي بجزم فعل مضارع واحد، من بينها لم، لا الناهية، وكذلك لام الأمر كما شفنا في الجدول الأول. وكاين أدوات تجزم فعلين مضارعين، يعني تجزم جوج الأفعال. يسمى الأول فعل الشرط، فالفعل الأول اللي كيكون مور أداة الجزم يسمى فعل الشرط، ويسمى الثاني جواب الشرط، والفعل الثاني يسمى جواب الشرط، منها إن، من، ومتى. فكنتمنى أن الشرح ديال هذا الدرس يكون تبسط، وشكرا لكم على الدعم ديالكم، فدمتم في رعاية الله.